يا مساء الفل عليكم، مساء الخيرات، مساء الأنوار. النهارده معانا يا جماعة فيديو جديد نوفي. ده أنا شايف كلمة ادفس رغم إن معناها بسيط جدًا، لكن لازم نعرف عنها حاجات كتيرة يا جماعة. ادفس يعني إيه؟ ادفس يعني أي شيء. ادفس يعني أي شيء. طيب عكسها nichts. عكسها nichts يعني لا شيء. أي شيء لا شيء. etwas nichts. etwas nichts. أي شيء لا شيء. طيب etwas دي بتندرج تحت يا جماعة مجموعة من الضمائر اسمها الضمائر المبهمة. الضمائر المبهمة يعني غير شخصية في الألماني، بتدل على الأشياء فقط. بتدل على الأشياء فقط. نجيب Beispiel. Wenn jemand etwas sehr gut kann, sagt man oft, er hat gute Erfahrung in diesem Bereich. كلمة Bereich معناها مجال. كلمة Bereich معناها مجال. لما الواحد في حاجة يعرف حاجة كويس جدا sehr gut. ده بيقال عليه ايه دايما؟ ده عنده خبرة Erfahrung خبرة Erfahrung in diesem Bereich. عنده خبرة في هذا المجال. ايه كويسة حاجة اهي ادفص. لما الواحد يبقى كويس في حاجة بيتقال عليه ايه بقى؟ ان هو عنده خبرة في هذا الايه المجال. تأتي ادفص برضو بمعنى ein wenig oder ein wenig. ein wenig oder ein wenig او ein bisschen. او ein bisschen. ein bisschen يعني قليل او حاجة بسيطة او جزء من. ein bisschen Geld. ein bisschen Deutsch. ألماني إيه؟ قليل من الألمانية. أو ein wenig. نجيب Beispiele عشان نفهم etwas أكتر وأكتر وأكتر. Hast du noch etwas Zeit für mich? Hast du noch etwas Zeit für mich? هل عندك وقت ليا؟ هل عندك وقت ليا؟ Hast du noch etwas Zeit für mich؟ آه etwas Zeit يعني قليل من الوقت او بعض الايه الوقت. الضمير هو نيشت هو نفي للضمير المبهم etwas يعني نيشتس. وادفاس يا جماعة برضو معلومة مهمة ان معناه ان هم بيندرجوا تحت الضمائر المبهمة. نجيب بايشبيلي. hörst du etwas؟ سامع حاجة؟ hörst du etwas؟ سامع حاجة؟ nein ich höre nichts. ich höre nichts. hörst du etwas؟ nein. Nein, ich höre nichts. Möchten Sie noch etwas essen؟ تحب تاكل حاجة؟ Nein, danke, ich möchte nichts mehr. لا شكرا، لا أريد شيئا. هنا etwas نفيناها بnichts. etwas نفيناها بإيه؟ بnichts. شوية أمثلة جميلة تفيدكم في الحياة اليومية. kam rein. kam rein. هو جه أو دخل. hat nichts gesagt. ما قالش ولا حاجة. ولا حاجة. und ging wieder hinaus. ومشي تاني أو خرج مرة أخرى. الضمير المبهم etwas يمكن أن يسبق بكلمة agent. يمكن أن يسبق بكلمة urgent. عادي خالص. ممكن إيه نجيب urgent قبل was ونخليهم كلمة واحدة. Beispiel مثال. pass auf خلي بالك. pass auf خلي بالك. sei ruhig خليك هادي. خليك هادي. Da ist irgendwas في حاجة. خلي بالك. pass auf اهدى. sei ruhig. Da ist irgendwas احترس كن هادئا. يوجد ايه شيء. يعني ممكن اقول بدال etwas ممكن اقول ايه urgent was. ممكن اقول ايه urgent was او urgent etwas او urgent ايه etwas. فهمنا etwas. ويا ريت نعمل بايشبيل في اي مثال. وراجعوا الفيديو 153 يا جماعة مهم جدا. كان معاكم مستر خالد. bis zum nächsten Mal. Tschüss.